ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده هنتكلم عن فيتامين سي. اولا قبل اي حاجه وقبل ما ادخل في موضوع الحلقه واتكلم عن فيتامين سي والكلام ده، انا اسف جدا على التاخير والغيبه الطويله دي. معلش انا لسه واصل مصر بقالي تقريبا 10 ايام او اسبوعين، فكنت برتب الامور وغيبه طويله بقى، فكان عندي مشاوير كتيره جدا جدا جدا، فما كنتش فاضي خالص اللي انا اصور الايام اللي فاتت دي. ان شاء الله بس اوعدكم ان احنا هنرجع نصور يوميا ونرفع الفيديوهات بتاعتنا يوميا زي ما احنا كنا متعودين قبل كده. قبل اي حاجه لازم تعرف ان الفيتامينات نوعين، اما فيتامينات دوابه في الميه زي فيتامين سي اللي احنا هنتكلم عنه النهارده، يعني مش محتاج دهون عشان امتصاصه، مش محتاج ان انت تاخد مثلا معاه زبده، مش محتاج ان انت تاخد معاه زيت عشان يمتص، زي الفيتامينات الدوابه في الدهن زي فيتامين اي بتاع العين، فيتامينات الدوابه في الدهن. فيتامين اي اللي هو فيتامين هاء بتاع الكبد. فيتامين كي اللي هو فيتامين كاف بتاع العظم وبتاع الدم. فيتامين د اللي هو دي بتاع برضه العظم وبتاع الكالسيوم اللي بينظم امتصاص الكالسيوم او امتصاص الكالسيوم. احنا النهارده هنتكلم عن فيتامين سي. فيتامين سي من الفيتامينات الدوابه في الميه. فيتامين سي موجود بكميه كبيره جدا. رقم واحد هي الجوافه، لسه ما نزلتش الأيام الجايه ان شاء الله. وبعدين يليه مين؟ البرتقان، معاهم كمان الكيوي. فانت هتلاقي الجوافه، البرتقان، الكيوي، هي دي مصادر فيتامين سي. طيب فيتامين سي ليه كذا وظيفه في الجسم. اول وظيفه لازم تعرفها ان فيتامين سي بيمنع الاكسده. انا عاوز ابسط لك موضوع الاكسده كده عشان تبقى انت فاهم النظام ايه في الموضوع ده وايه فايدته بالنسبه لك. شوف، انت لو عندك تفاحه مقفوله بالقشره بتاعتها، مش التفاحه دي ما بتعفنش؟ طب ايه اللي بيحصل اما القشره بتاعت التفاحه، ما انت بتقشر التفاحه، ما بتشيلش القشره بتاعت التفاحه، ايه اللي بيحصل؟ مش بتلاقي التفاحه عفنت بسهوله، اسودت بسهوله؟ ده اللي بالظبط بيعمله المواد المضاده للتاكسد زي فيتامين سي. ما انت بتاخد فيتامين سي يوميا بتمنع ان الانسجه بتاعتك تعفن، الانسجه بتاعتك تموت، الانسجه بتاعتك خلاص، يعني اللي هي خلاص صلاحيتها تنتهي. انت الانسجه بتاعتك في شوارد حره، الشوارد الحره دي بتطلع نتيجه الحرق الدايم بتاعك العادي خالص. احنا بنحرق، فما بنحرق بنطلع عادم، العادم بتاعنا ده اسمه شوارد حره. الفيتامينات بعضها مضاد الاكسده زي فيتامين سي بيمنع ان الشوارد الحره دي تتلف الانسجه، تعفن الانسجه، تبوظ الانسجه. فاول حاجه اشهر شيء لفيتامين سي، طول ما انا باخد فيتامين سي ومصادر فيتامين سي بانتظام، الانسجه بتاعتي ما تعفنش، ما تكبرش، ما تتاكسدش، ما تبصش بمعنى صح، ما يبقاش النسيج ملوش لازمه. يبقى ده رقم واحد. رقم اتنين، فيتامين سي مهم جدا في تكوين الكولاجين. بصوا يا جماعه، احنا في عندنا مثلا حاجه زي الغضروف ده، الغضروف اللي هو بين العظمتين، العظمه هي بتاعت الفخذ والعظمه هي بتاعت الساق، بينهم وبين بعض حاجه اسمها الغضاريف. الغضروف ده عشان يتكون، الغضروف عشان يتكون واللي زيه زي الكولاجين بتاع الجلد عشان يتكون محتاج فيتامين سي. يعني في تكوين، عمليه تكوين الكولاجين بتاع الركب وعمليه تكوين الكولاجين بتاع البشره محتاج فيتامين سي. فانا لو انا خدت فيتامين سي بانتظام مع الجيش ما يطلعليش تجاعيد. لو جالي تجاعيد معناها ان انا ما باكلش برتقان على طول. انا باكل برتقان يوميا بالمناسبه يا جماعه، مش عشان بس وجود فيتامين سي، لا، لان فيتامين سي من ضمن الحاجات الحلوه اللي بيعملها اللي هو بيقوي جدا الغده الكظريه والغده الدرقيه، ولازم اكله الصبح عشان افوق الغدتين بتوعي اللي انت محتاجهم اول ما تقوم من النوم يبقوا فايقين معاك، اللي هو الغده الكظريه والغده اللي هي الغده الدرقيه. فانت فيتامين سي مهم جدا في تكوين الكولاجين. فانت بالنسبه لك لا يجي لك خشونه في المفاصل، لا تعجز ولا يجي لك عجز مبكر وتجاعيد بقى وحاجات ووشك بقى يطلع لك فيه اللي هي التلات وحايد بقى والحاجات الغريبه اللي بتطلع تحت العيد والكلام ده، ولا يحصل لك بقى خشونه في ظهرك بقى، ولا الغضاريف تتلاقى بقى حصل فيها انزلاقات ولا تمزق في الغضاريف، او حتى الانسجه بتاعت جسمك دي زي مثلا الاربطه والاوتار اللي موجوده في الركبه زي الرباط
والعضلات والرباط اللي هو الصليب الامامي ورباط الصليب الخلفي، الحاجات دي كلها بتحتاج فيتامين سي عشان تتكون وعشان تتصين. فانت ما فيش فيتامين سي ما فيش صيانه للكلام ده بقى، خلاص الحاجات دي بقى ما تبوظ مش هتلاقي حاجه حد يصلحها. فانت صلح خد برتقان يوميا. فيتامين سي مهم جدا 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 عشان تكون كرات الدم الحمراء. كرات الدم الحمراء بتاعتك الهيموجلوبين بتاعك عشان يتكون كرات الدم الحمراء وعشان الامتصاص بتاع الحديد يتم صح انت بتحتاج فيتامين سي. فانا لو انا عندي انيميا بس اتجح طب اهو، لازم اخد مع الاكلات اللي فيها حديد زي السبانخ زي الكبده زي اي حاجه فيها حديد. تمر مثلا دايما انا بحفظها للمرضى بتوعي، بقول له اوعى تاكل مثلا تمر الا معاه برتقان، معاه ليمون، معاها كيوي، معاه جوافه، عشان خاطر الحديد اللي موجود في التمر. كمان المنتجات الجميله اللي فيها فيتامين سي الاتنين مع بعض كده بيعملوا ايه ميكس خطير، فيحصل تمثيل للحديد، فبالتالي حضرتك ما يجيلكش انيميا نقص الحديد. وهنتكلم عن حاجه ظريفه جدا في الابحاث في الانيميا هتشوفها دلوقتي. فيتامين سي ليه دور مهم جدا كمضاد حيوي ومضاد بكتيري ومضاد فيروسي. يا جماعه انت الدم بتاعك عشان ما يبقى ماشي فيه فيروسات وبكتيريا وفطريات الحاجات الوحشه دي، عشان الدم يقتل او يتخلص من الكلام ده، اول حاجه اللي انت تتعرض للشمس. جلدك ده لما انت بتقعد في الشمس جلدك بيعدي اشعه الشمس للدوره الدمويه بتاعتك، فالدم بيدخل في الاوعيه الدمويه بتاعتك فيقتل اي فيروس اي بكتيريا اي فطر معدي. وده رقم واحد. رقم اتنين اللي انت بعض الاكلات اللي انت بتاكلها بتقتل الفيروسات والبكتيريا. يعني انا لما باكل مثلا برتقان فيتامين سي ده اللي موجود في البرتقان بيقتل البكتيريا، بيدي على دماغها البكتيريا الوحشه لما بيوصل للدم. رقم ثلاثة جهاز المناعة بيجي دوره بعد كده اللي هو برضه هو يساعد في قتل الفيروسات والبكتيريا والحاجات اللي هي مش طبيعية. فأنت أو سهل المهمة على المناعة شوية، لأن المناعة مش فاضية، المناعة بتعمل 500 وظيفة. اما يبقى واحد عندك موظف في الشركة بيعمل 3 4 5 6 وظائف، كل ما انت تخليه يعمل وظيفة واحدة أو وظيفتين يقدر ينتج يطلعها صح. لكن لما انت تخلي الموظف يعمل 20 30 40 وظيفة ما بي ما بيقدرش هو يطلعهم بطريقة ايه بطريقه سليمه. فانت ساعد المناعه تشوف اللي وراها عندها هم شديد جدا، هم ما يتلم زي ما بيقولوا يعني. اهم فايده قبل ما ادخل في الدراسات بالتفصيل بتاعه فيتامين سي ان احنا عندنا في دراسه اتعملت في 11 طازه لسه طالعه من الفرن 11 مارس 2020. الدراسه دي اتعملت في مستشفى جامعه شيان جياو تونج في الصين. مستشفى اسمها عجيب. اعلنوا اللي هم قدروا اللي هم يتحكموا في الالتهاب الرئوي اللي بيعملوا الكورونا. الكورونا يا جماعه مشكلتها اللي هي بتعمل حاجه اسمها التهاب رئوي. الالتهاب الرئوي ده في الرئتين طبعا. الالتهاب الرئوي قدروا اللي هم يتحكموا في الالتهاب الرئوي اللي بتعمله الكورونا عن طريق فيتامين سي، اللي هم كانوا بيدوا للمرضى جرعه 50 مللي من فيتامين سي ل 200 مللي جرام لكل كيلو جرام. يعني هم كانوا بيوزنوا المريض يكون وزنه مثلا 100 كيلو، فيقوموا ضاربين ال 100 كيلو دول في 50 مللي جرام، يبقى 50 في 100 يبقى 5000 مللي جرام اللي هي 5 جرام. يعني كانوا بيدوا للمريض 5 إلى 20 جرام. أنا بتكلم على متوسط المريض اللي هو ال 100 كيلو، من 5 إلى 20 جرام من فيتامين سي يوميا. قدروا اللي هم يوقفوا الالتهاب الرئوي اللي الكورونا عملته، فبالتالي قدروا اللي هم يمنعوا المرضى الغلابة بتوع الكورونا اللي هم لا قدر الله يموتوا من الالتهاب الرئوي أو يحصل لهم مشاكل بعد كده عظيمة في جسمهم. كم أنت عظيم يا فيتامين سي، كم أنت عظيم أيها البرتقال. مصر طبعا، والحلقة بتاعت البرتقال أنا قلت الكلام ده في حلقة البرتقال، إن مصر أعلى دولة منتجة للبرتقال في العالم، وإحنا المصدرين رقم 1 للبرتقال في العالم كله. انت تمسك اللي انت تاخد فيتامين سي كل يوم عشان ما تعجش، عشان مناعتك تكون قويه زي ما احنا قلنا، عشان دمك يكون قوي، عشان كل حاجه، عشان حتى المصيبه السوداء اللي موجوده الايام دي اللي اسمها الكورونا. فيتامين سي بيعالج 408 الاحصائيات الدراسات زي ما احنا متعودين. فيتامين سي بيعالج 458 مرض، ليه 107 تاثير وفايده للجسم، منشور عنه 1040 دراسه. لا يمكن 1040 دراسة 1040 دراسة، تخيل 1040 دراسة بيتكلموا عن فوائد فيتامين سي الصحية. فظيع. مهم جدا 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 اللي انت يوميا تاكل برتقال، مهم جدا جدا اللي انت تاكل جوافة كل يوم، مهم جدا اللي انت تاكل فواكه. يعني انا بشوف حاجات غريبة كده، الناس ما بياكلوش ما بيقربوش من الفواكه، فاكرين ان الفواكه دي حاجة كخ. لا يا بابا كخ اللي انت بتعمله ده. طيب اول دراسة في 31 اكتوبر 2006 في البرازيل، ان
البرازيل بتقول في الدراسه بتاعتها ان فيتامين سي قدر اللي هو يوقف الالتهاب الرئوي الناتج عن التدخين. يعني انا لو مدخن وبالمناسبه كمان اللي بيدخن بيحصل له حاجه اسمها ضعف اللثه عنده بتتاكل. الفيتامين سي بيمنع الكلام ده، ان اللثه دي تكوينها الاساسي كولاجين. فنفس يعني انت كمدخن لازم تاكل برتقال يا اخويا كل يوم، كيلو برتقال بقى كل يوم، وبطل تدخين، بلاش العاده المقرفه المنيله ب 60 نيله دي. عندنا نبات طب اسمه نبات اللوبيليا، حلو للعاده الوحشه دي. المهم، انت عندك البرازيل قالت لك والله انت لو عندك التهاب رئوي او التهاب في الرئتين نتيجه التدخين، عليك وعلى فيتامين سي يوميا. والدراسه دي معموله في 31 اكتوبر 2006. الدراسه رقم 2 في 31 يناير 2020 في الصين، ان فيتامين سي فعال جدا في علاج ضغط الدم. بصوا يا جماعه، ادي الشريان اهو، زي ما انت شايف في حته في الشريان اهي فيها مرونه، في حته في الشريان اهي فيها مرونه، وفي حته تانية مش شريان اهي انا عمال بضغطها ما فيش الليونه ضاعت. ده كده ضغط الدم، ده كده شريان ضايع. انما ده شريان ايه سليم اهو، بينقبض وبينبسط اهو، ده ما فيش فيه حاجه. فضغط الدم معناها اللي حصل عندي ان الشريان فقد الليونه بتاعته، العظم بينبسط والعظم بينقبض زي زمان، خلاص بقى فيه واقف. الدراسه اللي اتعملت في 31 يناير 2020 في الصين ان بتقول ان فيتامين سي فعال جدا في علاج الضغط. يعني انا لو عندي ارتفاع في ضغط الدم، عليا وعلى اكل البرتقال يوميا، وعلى كل مصادر فيتامين سي هتساعدني جدا ان الاوعيه الدمويه يحصل فيها نظافه من التليفات اللي بتمنع، او التصلبات اللي بتمنع الانبساط بتاع الاوعيه الدمويه. الدراسه رقم 3 في 1 ابريل 2011 في انجلترا، ان فيتامين سي مش بس بيعالج انيميا نقص الحديد، بيخلي كرات الدم الحمراء في شكلها الطبيعي، واللي هي ما يبقاش في نقص حديد عندنا في الدم، لا ده كمان بتعالج الانيميا المنجليه. الانيميا المنجليه ده يا جماعه، عارفين المنجل اللي بيقطع الموز؟ الشكل بتاع المنجل ده بنشوفه تحت الميكروسكوب. ده نوع من انواع التشوهات اللي بتحصل لكرات الدم الحمراء، بنسمي النوع ده من الانيميا اسمها الانيميا المنجليه. اما انت بتاخد فيتامين سي بانتظام، وفي طبعا عندنا ماده طبيعيه برضه بتعالج الانيميا المنجليه اللي هي الارجينين، اللي هي كانت موجوده في نوت شطار. احنا كنا بنتكلم عن الترمس في نسبه عاليه من الارجينين. يعني انا كده لو انا جالي مريض عنده انيميا منجليه، ابس ده كحه تغذيه هقولها له، اقول له كل برتقان كتير، كل ترمس كتير، هتفيدك عشان وجود فيتامين سي اللي في البرتقان، وعشان وجود الارجينين اللي موجود فين؟ اللي موجود في الترمس. الدراسة رقم 4 في 31 مايو 2016 في اليونان، إن فيتامين سي مهم جدا في علاج التذبذب الأذيني. احنا بصوا يا جماعة، احنا عندنا الأذين فوق أهو، والبطين تحت أهو. التذبذب الأذيني ده لا مؤاخذة كأنه شلل في الأذين. المفروض الأذين ده بينقبض أهو، وبينزل الدم تحت في البطين. الموضوع التذبذب الأذيني طبيا يعني خطورته هو مش مشكلة لو حصل حاجة زي كده في الأذين، الطبيب ما بيكونش قلقان. يعني هي الكارثة لما بيحصل حاجة زي كده في البطين، اللي هو لأن البطين ده هو اللي بيضخ الدم حضرتك. فده ما يرعش كده، البطين ده اللي تحت ده ما يرعش، ده مصيبة، لأن ده خلاص كده القلب شبه اللي هو اتوقف. إنما الأذين فوق ما فيش مشكلة، لأن الجاذبية الأرضية أصلا بتنزل الدورة الدموية معظمها في البطين تحت، البطين منه للاوعيه الدمويه. فلو احنا عندنا حاجه لا قدر الله اسمها مرض من امراض القلب اسمه التذبذب الاذيني، الاذين بيرعش ما بينقبضش انقباض كامل، ففيتامين سي لو اتاخد بانتظام، والدراسه دي اتعملت في اليونان في 31 مايو 2016، ان فيتامين سي مهم جدا للمرضى اللي عندهم التذبذب الاذيني. طبعا المرضى دول معظم الدكاتره بتوع القلب بيمشوهم على ملينات دم يوميا، عشان خاطر بيخافوا، لأن المرضى دول بيكونوا عرضة للحدوث لا قدر الله الجلطات. الدراسة رقم 5 في يناير 2007 في تايوان، إن فيتامين سي قاتل للميكروب الحلزوني. فأنت لو في ميكروب حلزوني، يعني إحنا بننصحك بالجوافة. أنا ما بحبش الموالح في الميكروب الحلزوني، بس الجوافة أنت ممكن تاكل جوافة. الجوافة حلوة جدا في علاج الميكروب الحلزوني، وهي الجوافة من النباتات الطبية العظيمة جدا كمضاد حيوي. الدراسة رقم 6 في 8 يناير 2019 في الصين، ان فيتامين سي مهمه جدا للمرضى الغلابه اللي عندهم ميه بيضه في عينيهم، خلاص حصل عتامه على العدسه وما عادش شايف حاجه. فيتامين سي بيمنع وبينقي العين، وبيخليك تقدر تشوف بدون ضبابيه زي اللي بيحصل للمرضى اللي عندهم الميه البيضاء. كمان
في 12 اكتوبر 2018 في انجلترا 12 دراسه قالت لك ان فيتامين سي كمان بيعالج الميه الزرقاء اللي هو ارتفاع ضغط العين كمان. لو لا قدر الله في حاجه زي كده في العين فيتامين سي بيعالجها. فانا لو مريض عيون لازم وحتما ولا بد اكل جوافه يوميا، كيوي يوميا، اشرب او اكل ليمون يوميا، اكل برتقان يوميا. ده مهم جدا جدا لصحه عيني لا قدر الله لو انا عندي ميه بيضاء او ميه زرقاء، واللي بيكون اكثرهم عرضه للمرضى اللي عندهم ايه؟ عندهم السكر. الدراسه رقم 8 في 23 اكتوبر 2018 في الصين ان فيتامين سي فعال جدا في علاج النقرس. فاكرين النقرس يا جماعه؟ النقرس قلنا ده البلورات بتاعه اليوريك اسيد بتترسب في المفاصل فتعمل التهاب مزمن في المفاصل، او تترسب في الشرايين فتعمل التهاب مزمن في الشرايين، فبعد كده تعمل تصلب في الشرايين. لو انا خدت فيتامين سي بانتظام، فيتامين سي بيساعد جسمي اللي هو يخلصني من النقرس طبقا للدراسه اللي 12 في 23 اكتوبر 2018. يعني انا لو عندي نقرس ببعد عن السكر، ببعد عن اللحوم الحمراء، ببعد عن البقوليات، وباكل كتير من فيتامين سي زي البرتقان زي الجوافه. ده يساعدني جدا في التخلص من النقرس. الدراسة رقم 9 في 1 سبتمبر 1993 في انجلترا ان فيتامين سي فعال في علاج التوحد عن طريق اللي هو بينشط فيتامين بي 6. يعني العيل اللي بيكون عنده توحد يا جماعة بيكون عنده مشكلة في فيتامين بي 6. اما هو بياخد فيتامين سي بانتظام، فيتامين سي وفيتامين بي 6 عاملين مع بعض هرموني، بحيث اللي ينشط فيتامين بي 6 في الدماغ هو مين؟ هو فيتامين سي. فلو لا قدر الله عندك طفل عنده توحد، اهتم بالمصادر بتاعه فيتامين بي 6. وانا كنت قلت الكلام ده قبل كده في كنت كتبت الكلام ده، ما عملتش لسه ليه حلقه عن اللي هو هو عباد الشمس. عارفين لب عباد الشمس؟ لب دوار الشمس، عشان الناس بتزعل من كلمه عباد الشمس دي. لب دوار الشمس فيه نسبه عاليه من فيتامين بي 6. وانا حتى كنت قلت حاجه ظريفه كده، معلومه ظريفه، ان البغبغان بيحب ياكل اللب ده، فعشان كده البغبغان بيتكلم كتير. مشكله العيل الصغير اللي عنده توحد اللي موضوع الكلام ده عنده بيكون في تاخر كمان. فلو انت اديت العيل ده فيتامين بي 6 سواء في مصادره الطبيعيه او مصادره اللي هي السبلمنت الفيتامينات، ادوا له معاه فيتامين سي، لان فيتامين بي 6 وفيتامين سي بيحبوا بعض زي فيتامين سي والحديد ما بيحبوا بعض كده. الدراسه رقم 10 والاخيره في 16 يناير 2016 في ايران ان فيتامين سي والثوم قادرين على مسح الرصاص من جسمك. الرصاص بيدمر الاعصاب، الرصاص بيدمر الخصوبه بتاعتك، الرصاص بيجنن يا جماعه. الرصاص ده اللي كان موجود في الحديد اللي هو الزهر زمان، اللي هو المواسير بتاعت الحديد الزهر بتاعت زمان اللي كان بيشرب زمان. عشان كده كانت نسبه الامراض العصبيه والامراض اللي هي بتاعت الجنون والفصام والكلام ده كانت عاليه جدا في الوقت ده، لما كانت الناس بتشرب من الميه بتاعت الحديد الزهر. عاوز تنقي جسمك من الرصاص، عليك وعلى الثوم، عليك وعلى فيتامين سي. كل دي حاجات بتنقي جسمك وبتخرج المعدن الثقيل ده طبعا عن طريق مين؟ عن طريق كبدك الجميل اللي هو قادر على اخراج هذه المعادن من جسمك. اتمنى تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم. ان شاء الله عودا حميدا، هنعمل كل يوم ان شاء الله حلقات زي ما احنا متعودين. ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو ده. ده اللايك، ها، ده الوحش، ده الديسلايك. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وما تنساش ان انت تعمل اشتراك او سبسكرايب للقناه، وتفعل طبعا زر الجرس عشان يوصلك الجديد الاشعار لو نزلنا اي فيديو. لو سمحت لو عجبتك الحلقه شيرها لاصدقائك على الواتساب، لو عجبتك الحلقه شيرها لاصدقائك على الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.